شيء. انا هلا حاليا جيت نزلت بدي اصور لكم هون الوراي، يعني هون قدامي، طلع المايك ما عم بيشتغل، مطفي من الكاميرا وانا عم بحكي معكم وعم بحكي، يعني لبين ما ناخذ هيك على الجو. شوفوا لي هلا، اول شيء خلينا بالمهم، انا كنت عم بحكي معكم قبل الكاميرا، هلا خلوكم معي. شوفوا هلا حاليا نحن على الشاطئ، الشاطئ الرملي، خلوكم معي. هذا هو الشاطئ الرملي. عم نمزح معكم، هلا مو تصدقوا بعدين هلا تيجوا تكتبوا لي بالتعليقات. ايوه شوفوا هلا هذا الرمل بالصيف هون اكثر اغلبية الاحيان بيجوا الاطفال بيلعبوا هون مع اهاليهم. وطبعا مثل ما انكم شايفين هذا النهر قدامي، شايفين النهر؟ طبعا ما راح نقرب كثير، بس هو هذا هو النهر. شوفوا شيء حلو. طبعا شلون بدنا نوصل لهونيك على الجسر ما بعرف، على الجسر شلون بدنا نوصل لهونيك ما بعرف. هلا حاليا النافي عم ياخذني من هونيك. طبعا اصدقائي بتمنى من كل واحد يكتب لي رايه بالتعليقات مشان اكمل الفلوجات. اول شيء مثل ما لكم شايفين طلعت اليوم، قلت لكم انا اليوم الصبح طالع وعندي مشوار بدي خلصه. السيارة امبارحة عم بتهرب بنزين، انا اروح عند المصلح لاشوف شو صار معه. هلا انا هلا حاليا قلت خليني اروح شوي شوي اصور مقاطع ونروح لعند الميكانيكي. طبعا خلوكم معي لنشوف شو بده يصير. هذا كان طبعا اللي بده يسالني وين هون، هون بمدينة كاسل. شوفوا الخضار، شوفوا ما في حدا، ما في حدا، ما في حدا. شوفوا فاضي، اذا في حدا غيري ما في، انا المجنون ذاتا. حدا بيطلع بهالجو؟ شوفوا لا وبالبسكليت، طالع بالبسكليت، شوف ما في اي حدا، فاضي. شوفوا لي هالشجر. بس هلا اللي بدي اعرفه ليش دهنين هذاك الشجرة بالابيض. خلوكم معي اصدقائي، خلينا نروح. طبعا اعتبروها هاي منطقة عبور. هون لانه ما حدا عم بيجي، يعني هلا حاليا شوفوا بالصيف هون بيكون معبى. برافو برافو والله عم ترقد بسرعة، برافو والله بشجعك على الرقد، ما شاء الله مصورخة. هلا هدت. المهم اصدقائي هون بالصيف بيكون مليان، بالصيف هون العالم ما في يعني بتجوا ما شاء الله كله بيكون محل شوي وما شوي، والامور يعني مو طبيعي يعني. بس هلا حاليا مو الشتاء، ما في حدا لهيك. هلا شو ايش عم بسوي الغراب؟ ماذا تفعل يا غراب هنا؟ لماذا انت وحيد هنا؟ عم يطلع علي شو هالمجنون عم يحكي معي. هلا بقول لك البني ادم مجنون صاير. طبعا خليني فرجيكم المنظر من هون. شايفين المنظر من هون ما احلاه. اصدقائي تعال لهون، اتمنى لك شي امنية، شم لك شوية هوا، تأمل. ما بعرف اذا انتم سامعين صوت الهوا. طبعا هون مكتوب لكم، شوفوا اذا هون شايفين اللوحة هونيك كاتبين لكم، ما بعرف شو كاتبين، انه ديروا بالكم. هلا هو كاتبين ممنوع، شو هو الممنوع ما بعرف. خلينا نكمل. غراب شلونك؟ لا تهرب، خليك عندك، سلم سلم نفسك. معقول هذا الحيوان عم بيفهم علي؟ يا اذا عم بيفهم علي هذا هلا بده يحكي علي، هذا بده يقول لك شفت قطيع من البشر، انه شفت لك واحد من البشر. ايش في هنيك؟ بط. تعالوا اروح اصور لكم البط. شوفوا قدامي في بط، بط بط بطينا. شايفين الحاويات الزبالة؟ هدول كلهم البلدية هي اللي بتحط. مشان المواطنين والمواطنات. شو هلا شوفوا حتى هون على اليسار، اذا ما بعرف اذا مبين على الكاميرا، كمان في رمل، بس هون اكبر من هونيك. تعالوا نصور لكم البط. ها صاروا ينادوا اشبو، عمل له انتبه في واحد عملاق جاي. شوف شوف، سمعت الصوت؟ ها يا زلمة، تقول عم نادوا على بعض. شايفين؟ هلا اكل ما معي مشان نكون صريحين يعني. خلينا عم نصور. شوفوا شايفين الباط كلهم قاعدين ومدفايين وامورهم باللوز. شوفوا لي الرمل هون محل ما قلت لكم، شايفين الرمل؟ طبعا هلا انا اخذ بسكليت تبعي، يعني عم بدفش البسكليت مثل ما لكم شايفين. لو معي اكل كنت طعميتهم، مشكلة ما معي اكل. لو معي اكل كنت طعميتهم، بس المشكلة ما في خبز، لا خبز لا حتى مي ما معي. بس تعرف هلا هدول اذا يهجموا علي، والله اذا يهجموا علي دير بالك تهجم، ها انا من غير شي خويف. ايوه من هلا عم بحكي لكم، من هلا عم بحكي لكم، انا واحد خويف، انتم بتطلعوا اكثر مني. انتم هلا اذا بعدكم انتم بتطلعوا شي 30 واحد، 30 على واحد ما بيصير، مو حق هاد. 30 على واحد تيجوا تهجموا علي، عيب. بدكم اروح اجيب الشلة واجي، على اساس في شله، على اساس. والله هلا اذا اتصل بمين من كان، ها مين من كان، قال له بس هيك اعمل له الو، بده يكون ايش بك محمد؟ لك هلا حدا بيتصل فيني؟ إيه صار الظهر اتصل فيك هلا بيكون هدول ذبحوني هون وانت لسه شو؟ شوفوا لي الجو، شوفوا لي الجو، عيفونا من الحكي. شلون الجو؟ غير شكل، لا تقلي. هلا من وين بده ياخذني النافي؟ النافي هلا عم يدخلني بالحيطان. ثواني، عم لي يروح من هون. هلا النافي عم لي يروح من هون. طبعا اصدقائي هدول البسكليتات هون، شوفوا هدول البسكليتات الواحد فيه يأجرهم، يعني يستأجرهم كمان. شوفوا هدول البسكليتات فيكم تستأجروهم بألمانيا، في بكل مكان، حسب انت بكل منطقة في لهم اسماء الشركات غير يعني. بس هدول البسكليتات شوف حتى عاملين لهم موقف، وشايفين الموقف له رقم وله كل شيء. هذا الموقف مخصص للبسكليتات، والعالم بيجوا مثلا بيدفعوا مصاري عبر الاونلاين، ما في بار شكله هون، بار ما بياخذوا، بياخذوا عبر الانترنت من الكارت، فيزا كارت او كذا، تمام، تدفعوا مصاري. خلينا نروح من هونيك لنشوف. شوفي النافي عم ياخذني من هون. طبعا هون عم يسووا هذا بيت، شو هذا ما بعرف عم يسووه. هلا هون عم بقول لك بسكليتات frei. شو هاد؟ طبعا نحن بدنا نروح من هون لانه النافي عم بيقول لي انه نروح من هون. ايوه في عالم تحت الجسر عم بيصيدوا سمك، انا شفتهم بس ما فيني هلا ارجع واصور، بس عم بصيدوا سمك هلا حاليا. شايفين الشاب هذا معه ابنه شكله وعم بيدفشه وعم يسوي رياضة. بس هذيك السيارة شو عم تسوي فوق؟ طبعا على يساري كله مي، كله مي. شكله بدنا نروح ورا الزلمة. شايفين ورق الشجر؟ إنها تتساقط، إنها تتساقط أوراق الشجر، شجر شجري. من هون على اليمين، شكلنا على اليمين نروح، في هيك على اليسار، بس نحن بدنا نروح على اليمين لأنه نحن طريقنا غير. بس والله حلال عليك، شوفوا عم بدفش العرباية وعم بيركض. هذا الرياضة، رياضة، رياضة. اثنين، اثنين، اثنين. أصدقائي بتمنى منكم تكتبوا لي بالتعليقات لو انتم كنتوا بدالي راح تطلعوا بهالجو ولا لا، ولا ما راح تطلعوا، كنتوا تقضوها بالبيت. نحن هنا هلا لازم يطلع قدامي جسر إذا مالي مخربط. معقولة وصلنا؟ لسه عم بيعطيني 2.5 كيلو. في هوا ميكن ونحن اجينا من هونيك مثل ما لكم شايفين اصدقائي. خلينا نكمل طريقنا. يلا لوس، في قدامنا جسر، خلينا نروح نعدي الجسر. بعثت له رسالة لصديقي، لهلا ما بعت لي، شكله نايم. الساعة صارت 1:30. وصلنا على الجسر. شوفوا هلا حاليا احنا فوق الجسر، هذا الجسر للمشاة مشان نعدي نروح على الطرف الثاني. طبعا هون في قطار، هاي سكة القطار. شايفين سكة القطار؟ خلينا نعدي. خليني اصور لكم الطريق. الله، شوفوا لي الجو، تعالوا تعالوا، بدي اصور لكم هون امانه. شوفوا لي يا زلمه، الوقفه فوق هالجسر لحالها بتكفي.